هاد السيده اللي كتبان لك انت عاديه وما تقدر دير والو. عرفتوا منين دخلوا عليها البوليس للدار؟ غادي يلقاو عندها واحد الكميه كبيره ديال القرقوبي، كانت ناويه تبيعها وتخرج على بزاف ديال الشباب. واجي نعاود لكم كيفاش حصلت وشدوها البوليس. أصدقائي ديروا لايك واشتركوا في قناة أشرف وشكرا لكم. هاد السيده هذه اللي كتشوفوا فيها الاسم ديالها بديعه، مجوجه وعندها 3 ديال البنات، وراجلها هو هذا والاسم ديالو مصطفى. وهاد مصطفى ديما كيتشد في الحبس حيت الخدمه ديالو بزناز كيبيع الشراب بحال الماحيه وما جا وراها. ومنين مصطفى كانوا كيدخلوا عليه البوليس وكيشدوه وكيدوه للحبس، بديعه هنا مع عندها 3 البنات كتقهرها العيشه والمعيشه، والمشكل الكبير ما عندهاش اللي يعاونها حيت عندها غير البنات، والكبيره فيهم عندها 18 سنه. وبادعه ملي كانت كتزير عليها الوقت وما كتلقى ما كدير، كانت كتلبس واحد الخمار وكدي معاها بنتها الصغيره وكتمشي قدام الباب ديال الجامع وكتبقى تطلب باش تقدر تصرف على راسها وعلى بناتها، حيت راجلها مصطفى كيتشد في الحبس كثر ما كيبقى حر وعايش معاها. وهنا الحمل كيتقال بزاف على بديعه وما كتلقاش اللي يعاونها ولا اللي يشوف فيها. وبديعه هنا عياش ما تصبر وعياش ما ترد لخاطرها وعياش ما تورك على نفسها وتمشي قدام الجامع وتبقى تطلب باش تقدر تاكل وباش تقدر تصرف على بناتها. وهي تقرر تمشي عند راجلها مصطفى للزياره في الحبس، وهي تقول ليه مصطفى انا راه عييت وهاد العيشه ما بقيتش قادره عليها، وقالت ليه شوف لي شي حل. وهو يقول لها مصطفى غير صبري، هاد المره منين غادي نخرج غادي نعجبك والعيشه ديالنا غادي تولي مزيان وبخير، حيت معايا هنا في الحبس واحد البزناز اللي كبير وكبير بزاف ديال القرقوبي، راني تعرفت عليه ولا صاحبي وعطاني وعد منين غادي نخرج من الحبس غادي يولي يجيب لي السلعه بزاف ديال القرقوبي وغادي نولي نبيعها، والرباح ديال القرقوبي راه كثر من الرباح ديال الشراب، وغادي نتهلا فيك غير سمحي لي وصبري معايا. وبلا ما نقول لك راه الرباح ديال القرقوبي راه مضوبل عشرات المرات من داك الشيء اللي كنت كنربح من الشراب، وديما مشدود وديما مشوه بلا فائده. وهنا بديعه غادا تقول ليه شوف مصطفى انا راني قادر نبدا نبيع هاد القرقوبي هذا، حيت ما نكذبش عليك راني وصلت لواحد الدرجه ديال وليت كنطلب قدام الجامع وكرهت هاد الحياه كامله، كون ما البنات كون راني درت شي حاجه في راسي وما نبقاش عايشه في هاد الدل هذا ونمشي نطلب قدام الجامع. دابا لا بغيتي دير معايا واحد الحل وراك عارفني راني مرونص، غادي تمشي تدخل وهضر لي مع هاد البزناس هذا يصيفط لي السلعه وانا نبدا نبيع فيها ونجمع كليان، بما خرجتي انت تلقى ولا عندنا كليان وجامع شويه الفلوس، وما غاديش نبيعها انا، غادي نشوف شي دراري يوليو يفرقوا السلعه وديك الفلوس اللي غادا تجي غادا ناخذ منها انا الرباح وحقه غادي يوصلوا. وهنا مصطفى قال لها ايوا صافي دابا سيري بحالك للدار، انا راه غادي ندخل وغادي نقول ليه هاد الشيء، والمره الجايه منين ترجعي غادي نقول لك الجواب اشنو كاين. ومشى مصطفى دخل بحاله ومشات بديعه لدارها، ومصطفى منين دخل هضر مع داك البزناز الكبير ديال القرقوبي واقترح عليه هاد الفكره هادي وقدر انه يقنعه. ومنين تقريبا داز واحد 20 يوم كانت الزياره عند بديعه راجلها مصطفى وعاودت رجعت عنده، قالت ليه قول لي شنو كاين. هو يقول لها مصطفى هانشي رانا هضرت معاه ووافق انه يعطيك السلعه، ولكن راه هاد الناس راه ما معاهمش اللعب، المهم غير فلوس وتوصلوا، الا ما كنتيش قاد على هاد الشيء بلا ما تدخلي ليه من الاول، هذا راه ما معاش الضحك وما معاش اللعب. المهم دابا صافي غير سيري للدار، راه غتجي عندك واحد الطونوبيل كحله وغادا تجيب لك السلعه، ونفس ديك الطونوبيل كحله غادا تولي تجي عندك باش تاخذ الفلوس ديال ديك السلعه اللي بعتي. واش مفاهمين؟ وهي تقول ليه بديعه صافي كون هاني راه معاك مرة ونص وعارفه اشنو كندير. وعاود مصطفى اكد عليها واش قادر على هاد الشيء، لكن شي ما قادراش بلا ما تدخلينا في المشاكل. وهي تقول ليه بديعه صافي كلمه وحده، اللهم بيع القرقوبي ولا الدل ديال الطلبه والجلسه قدام الجامع. هو يقول لها مصطفى يلا بسلامه سيري خدمي وحدي راسك. المهم بديعه مشات لدارها وبقات كتسنى هذيك الطونوبيل الكحله اللي غادا تجي وغادا تجيب لها السلعه. السيمانه الاولى ما كاين والو، السيمانه الثانيه غادا تكون مريحه في دارها، غادا تسمع الدقان في الباب، منين خرجت وحلات غادي يبان لها واحد خونا جالس في واحد الطونوبيل كحله. منين قربات لعنده هو يقول لها انا راه صيفطني عندك الباترون ديالي اللي مشدود مع راجلك في الحبس، والسلعه راه هي في الكوفر، سيري حلي الكوفر وهزي منه ديك الكارطونه، هاكي ها نمرتي
منين تبيعي وتسالي صوني ليا باش نجي ناخد الفلوس. بادعة هزت ديك الكارطونة وخدات النمرة ودخلات وسدات الباب. وهنا بادعة قدامها واحد الكارطونة كبيرة وعامرة بالقرقوبي، وما بقاش عندها الحق انها تراجع. دابا السلعة عندها، خاصها تدوز ديك السلعة اللي عندها في الكارطونة. لا بغات ما تبقاش تجلس وتطلب قدام الجامع، وإلا بغات العيشة بالعز كيف بغات هي. ودابا اصلا وضروري خاصها تبيعها، حيت السلعة شداتها وولات عندها وما بقاش عندها كي دير تراجع. ايوا هنا بادعة غادا تلبس الجلابة ديالها وغادا تخرج، بقاش كدور في الدرب ديالهم. هو يبان ليها هاد الدري هذا اللي الاسم ديالو عصام. هاد عصام ولد الدرب، وعارفه بادعة انه مبلي وما عنده لا خدمه لا ردمه، كيضل النهار كامل وهو واقف في راس الدرب. بادعة هنا غادا تعيط لهاد عصام هذا وقالت ليه اجي ادخل معايا للدار، الله يرحم لك الوالدين، عاوني نهز واحد السدادر وغادا ندور معاك. عصام مشى معاها للدار على اساس باش يعاونها، ومعا دخل معاها للدار وهي تسولو. قالت لي عصام بغيت نسولك الحبه الوحده ديال القرقوبي بشحال كتباع؟ وهو يقول لها عصام كتباع ب50 درهم ولا 60 درهم، ولكن الاغلبيه كياخذوها ب50 درهم. وهنا بادعة غادا تقول ليه اشنو بالك الا عطيتك القرقوبي تبيعه وكل حبه غتبيعها غادي تربح فيها 10 دراهم، انا جيب لي غير 40 درهم وانت خذ ديك ال10 دراهم. وهو يقول لها عصام واش هاد القرقوبي خلاه راجلك مصطفى؟ وهي تقول ليه بادعة راه ديال راجلي مصطفى، ودابا واش باغي تخدم ولا لا؟ واصلا مع عصام كيف قلت لكم لا خدمه لا ردمه، وبانت ليه هاد الخدمه اللي ساهله وغادي يربح دغيا. قال لها صافي بغيت نخدم. وهي تعطيه واحد شويه ديال القرقوبي، قالت ليه هانتا انا راه حاسبه هاد الشيء اللي عطيتك، سير بيعو ومنين تبيعو وتسالي جيب لي داك الرباح ديالي وخذ انت رباحك وغادي نعطيك عاوتاني السلعه، ولكن بلا ما دير معايا لا هكا لا هكا، راك عارف راجلي مصطفى كيفاش داير، وهادي راه السلعه ديالو بلا ما نوليو في الصداع انا وياك. هو يقول لها عصام صافي كلمه وحده والله تا غادي نخدم معاك بالنيه. ومشى عصام ودا داك شويه ديال السلعه وبدا كيبيع فيه، وما كاملاش 3 سوايع باع داك الشيء اللي عطاتو وجاب لها هي فلوسها وخدا هو الربح ديالو. وهو يقول لها اختي بادعة راه كاين واحد الدري صاحبي حتى هو ثقه ويقدر يبيع لك هاد السلعه بطريقه سريعه وبكميه كبيره. وهي تقول ليه بادعة واش هاد السيد ثقه؟ هو يقول لها عصام ثقه وعلى حسابي. وهي تقول ليه وسير جيبو. هو يمشي عصام هو يجيب لها هاد خونا هذا اللي سميتو يوسف. وهادي يوسف هذا عنده واحد الكروسه كيبيع فيها البيموات والحلوى قدام واحد الاعداديه. وبادعة عطاتو شويه السلعه وقالت لي شحال خاصك تاخذ وشحال خاصك تعطيني. ويوسف وافق واتفق معاها. ويوسف مع الصباح كيبيع في القرقوبي قدام الاعداديه. ومع راكم عارفين الدراري اللي كيمنكو وما كيدخلوش يقراو كيبقاو قدام الباب ديال المدرسه او كيبقاو مجموعين حدا هاد يوسف حيت عنده الكروسه كيبقى يضحك معاهم وكذا، كيبقاو مجموعين حداه. وهنا يوسف بدا كيعطي لكل واحد حبه، هذا 2 هذا 3، ولاو دوك الدراري اللي ما كيقراوش ولاو خدامين مع يوسف حتى هما كيدخلوا الفاني المدرسه لداخل وكيبيعوا فيه. ولا شي كيقول هالشي وحتى الدريات ولاو كياكلوا القرقوبي. يعني تخلطت في واحد الاعداديه وانتشرت الخبار. ومن اللي القضيه ولات هكا القضيه وصلت للبوليس. وهنا من القضيه وصلت للبوليس غادي يجيو واحد 2 بوليس سيفيل. ومن يقلبوا يوسف غادي يلقاو عنده واحد الكميه ديال القرقوبي خازنها في الكروسه فين كيبيع البيمو والحلوى. داروا ليه المينوط وعيطوا على السطافيط جات هزاتو. منين داوه الكوميساريه وبداو كيحقوا معاه غادي يجبد ليهم عصام وغادي يجبد ليهم حتى بادعة مولات السلعه، وعطاهم العنوان ديال بادعة وحتى ديال عصام. البوليس مشاو هما يشدوا عصام ولقاو حتى هو عنده واحد 10 الحبات ديال القرقوب كان ناوي يبدا يبيع فيهم. ومشاو البوليس وهما يدقوا على بادعة. مع حلش عليهم الباب ودخلوا عليها غادي يلقاوها جابده ديك الكرتونه اللي فيها القرقوبي، كانت كتحسب في داك القرقوبي شحال غيربحها وشحال غادي تربح. جمعوا ديك الكرتونه ديال القرقوبي وشدوها حتى هي وداوها للكوميساريه. ودابا راهم مشدودين ب3 عصام ويوسف وبادعة. ومنين بداو كيحقوا مع بادعة اعترفت ليهم بكل شيء وعاونتهم باش يقدروا يشدوا داك مول الطوموبيل اللي جاب ليه السلعه. والحمد لله البوليس قدروا يشدوا العصابه كامله. ومنين صيفطوا بادعة وعصام ويوسف للمحكمه وحتى داك مول الطوموبيل، هنا القاضي غادي يحكم على يوسف ب7 سنين ديال الحبس وعلى عصام ب7 سنين ديال الحبس، وبادعة غادي تحكم عليها ب10 سنين ديال الحبس. وخلاوها جدودنا
اللي بغاها كاملة غادي يمشي ويخليها كاملة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.